ضحى رح اشتاق لكم وعندي مشكلة. ضحى تعودت على البث كل يوم وعلى الدردشة معنا، عندها مشكلة بحسابها على سناب شات وهيك لازم نساعدها. شاركونا بالقلب، خلينا نعملوا مع بعضنا ال make-up، make-up يومي. OK، اليوم اخر نهار واليوم المرواحه، اليوم à la maison نروحوا. محليها قاعده، محليها قاعده. هاو سما هنا. OK، تعودت عليكم، باش نتوحشكم. تحلية تعرفت عليكم في الجربة برشا، تعرفتوا عليا en plus. وكهو عندي مشكلة في سنابي، بالله الناس الكل ادخلوا ال story اللي هبطها، اخر story هذيك، واكتبوا عليها برشا تعليقات، كثير رسائل ابعثوا لي عليها باش نشوف الرسائل اللي عليها هي هل يتبعثوا ولا ما تطلعش story ولا فما مشكلة في ستوريات. ال story اللي نزلتها اخر واحدة على سنابي، قلت لكم هذه تطلع لكم ولا؟ شافوها 86 شخص ولا هكا حكاية هيك، 86 شخص، بس هي نازله من امبارح، فهمتوا؟ بس ال story اللي بعدها شافوها 200 شخص، ال story اللي بعدها 300، واللي بعدها 5. فهيك المشكل، مش فاهمه شنو.